السلام عليكم. هذا الفيديو تحديدا اريده يوصل لل YouTubers حسين صادق. راح تقول شنو الموضوع؟ طبعا في عندنا هاي جت لي اني جت لي، okay، ما حد بيقدر لي. تمام. طبعا اكو YouTubers قبل فترة معينه، ما يقارب قبل سنة الى سنة ونص، تحدى احد المشاهير السعوديين، لكن حسب وجهه نظريتي اني بشوف انه هذولي كان في اتفاق بيناتهم او هيك شيء في سبيل، هاي ليش الاضاءة هيك؟ oh my God، صارت قويه. في سبيل انه يجيبون مشاهدات ويضربون ترند داخل الوسط العربي، الوسط العربي؟ المهم، okay. فاني من خلال هذا المنبر مالتي، My name is Rizos. I live on Iraq, Baghdad. Okay. تيكواندو، PlayStation. يا اخي PlayStation يدخل امه في الفيديو. المهم يا اخوان، طبعا بهذا الفيديو اريد الكل، عوفوا الشغله، هذا الفيديو اريد كل شخص YouTubers عراقي شريف عفيف لطيف خبيث، المهم، okay، يشارك هذا الفيديو حق YouTubers الاخ والصديق حسين صادق، وبتقولوا له انه YouTubers مبتدئ يبي يتنازل معاك. يعني راح تكون ملاكمة، اجي اقول مكالمة، ملاكمة حلبة بيني وبين ال YouTubers حسين صادق. تمام. هذا الفيديو اذا وصل لحسين صادق، انا متأكد من هذا الانسان انه هذا الانسان YouTubers متواضع وراح يقبل. oh my God، راح يكون شيء خرافي، انا متأكد راح يقبل. في كومنتات انستغرام وجهوا هذا الفيديو عند حسين صادق، قولوا لك YouTubers عربي، YouTubers عراقي عايش داخل بغداد، مبتدئ في منصة اليوتيوب، لكن يبي رقم شنو؟ يبي يحقق ارقام قياسية بعدد الضربات اللي راح يضربك اياها داخل الملاكمة يا حسين يا صادق. okay. فذاك ال YouTubers ما نبي نذكر اسمه، سوى فد حركات بركات وخلى الوطن العربي كليته يشك ثوبه، يشك ثوبه اللي ما يلعب، يشك ثوبه. يا أخي تخيل انت، خلى الدنيا محترقه، لكن لحد هذه اللحظة ما في اي خبر بخصوص ذاك الموضوع. لكن اني كوني عراقي هذا شنبي بزينه. okay، اذا هذا الموضوع وصل لحسين صادق وحسين صادق قبل بهذا الموضوع، راح يكون موضوع حقيقي. يعني هنا راح تكون اكو منافسة SV 7 VS، مو ما راح تكون اكو منافسة بيني وبين YouTubers حسين صادق. حق صدق انتم تعرفون حسين صادق ولا لا تعرفونه؟ بس يعني المهم يا اخوان، وتشوفوا هذا الفيديو، انا متأكد راح يكون فيديو كلش حلو. راح تكون حلقة ممتعة بيني وبين حسين صادق. راح نختار مكان معين، تكون به حلبة موجودة. تمام. بعدها نقدر انه نشوف لنا YouTubers ثاني هماتين، يعني بعد ما نقتل حسين صادق، نشوف لنا YouTubers ثاني، هماتين نجلده داخل هذه الحلبة. انا متمكن ترى، شوفوا اطلع لكم 6 packs مالي بتشوفون، انا يا اخي تجبرني بطلع لك. oh my God يا اخي بطلع لك شوي. oh my God، oh my God، oh God، oh shit، no، oh my God. ها حسين صادق، شكلك تبي تنسحب الحين. انت قاعد كلامك، انت وافقت بالبداية، فلازم تبقى موافق انت. فهذا الفيديو متابعي ريسوس، دزوا الفيديو لحسين صادق وقولوا له انه YouTubers منتظرك، اذا كنت رجال رد عليه. Goodbye، goodbye، goodbye. بعرتها.